مقادير شباكية الحليب او ما يعرف بشنيخه، كتجي هشيشه معلكه وشاربه العسل. غادي نحتاجو فيها العجنه ديال 2 كيلو ديال الطحين، 200 غرام ديال الزنجلان مصهد ومطحون praliné، 100 غرام ديال اللوز بالقشور ديالو مصهد في الفران ومطحون praliné، 2 معالق صغار ديال النافع، 2 معالق صغار ديال حبه حلاوه، 2 معالق صغار ديال القرفه، واحد رشه ديال الملح، sachet ديال ال vanille، وخماره ديال الحلوان فئة 8 غرام، 3 المعالق كبار ديال الخل، 4 المعالق كبار ديال الزهر. وتنرملوا العجين ب 500 غرام ديال الزبدة مذوبه noisette، وكنجمعوا العجينة بالحليب، اطرو ديال الحليب، عجينه اللي كتكون متماسكة باش ما تجيكمش المعسله ديالكم قاصحة. كنريحوها في بلاستيك غذائي اقل حاجة واحد 3 سوايع قبل ما ندوزو نطلقوها بالدلاك، وكان بعد كندوزوها في الوراقه في النمرة ما قبل الاخيرة اللي هي النمرة 2، وتنشكلوها بالشكل المتعارف عليه. كنخليوها حتى تتنشف مزيان، عاد كندوزو كنقليوها في زيت اللي متوسطه الحرارة، وتنطفيوها في عسل اللي كتكون دافيه. بالنسبة.